دارا وانت عندي بالزور كنت عم امنع حالي اني اقول اللي حاسس فيه. ورد ما تقول شي، خلينا حد بعض مثل ما نحن please، ما تعقد الامور اكثر من ما هي معقدة. انت اللي عقدتي الوضع لما قبلتي القضية، اعتذري عنها. ما بقى فيي، شو بدي اقول لهم بالمكتب؟ اي حركة غلط بعملها هلا رح تفضح كل شي. انا ماني قادرة اتحمل هالمصيبه، ما في قدامي حل غير اني كفي باللي بلشته. ما بعرف شو بدي اقول لك، غلطتي لما لحقتي رغبتك بالانتقام مني. السنة اللي مرقت ما غبتي عن بالي ولا لحظة. بحبك دارا، هاي الحقيقة، بحبك. ورد ما تقول هالشي، ما تخليني اندم اني اتصلت فيك وشفتك. اصلا انا مش بوقت مناسب اسمع هالشي. بعرف، وانا مو طالب منك شي، بس بدي اياكي تعرفي بشو عم حس، مو اكتر. ورد راسك مشوش كتير، واللي عم بتحسه وهم. يمكن نحن انخرجنا نكون أصحاب وبس. تعي نعطي بعض فرصة، أنا وياكي ما بقى في أسرار بيناتنا، كل واحد بيعرف كل شي عن الثاني. خلينا نجرب. طيب موافقة، بس عندي شرطين. أول شي بدك تقبل وجود هاني بحياتنا، لأنه هو ما عنده حدا غيري بهالبلد. وتاني شرط بدك تطلق ياسمين. فيك تعمل هيك؟ شفت؟ شرطين صعبين عليك وما رح تقدر عليهم، وأنا ماني قبلانة أظهر مع زلمة مجوز. حياتي معقدة ومكركبة ومش ناقصة تعقيد أكتر من هيك. ورد، تصبح على خير.